السلام. مزيان. دونك الصوت مسموع. دونك نبداو مع الثلاجة، ولا بوبليكاسيون شافها 72 أكثر من 72 واحد. دونك غادي نبدا دابا. في اللايف اللي درنا البارح كنا شفنا هضرنا على لو كالكول ديال لي بي اش اي، حسبنا ديال لاسيد غليطاميك، حسبنا ديال اس سي دي. دابا غادي نشوفو واحد اخر اكسرسيس فيها، غادي نشوفو كاع دوك اللي حسبنا البارح كان فيهم عندهم ان غاديكال بحال لاسيد غليطاميك. لاسيد غليطاميك كان عنده غاديكال اللي البيكا ديالو 4.25، السيتين حتى هو قال كان عنده غاديكال اللي هو 6. دونك دابا غادي نشوفو ان لاسيد اللي ما عندوش غاديكال، نشوفو كيفاش غنحسبو. بحال مثلا الانين عنده في البيكا ديال سي او اش 2.34 وفي البيكا ديال ان اش 9.69. دونك الانين بالنسبه للانين غادي ناخدو لا بروميير فورم ديالو هي اللي كتبنا على ما عندوش ان غاديكال. دونك كنحطو ار هنا. عافاكم نحيد لكم المايك كاملين، نحيد لكم المايك. اللي بغا يهضر يكتب لنا في لو شات ونعطيوه يهضر. شنو الصداع؟ عليكم السلام. وعليكم السلام. دابا قلنا هاد الاناني ما عندوش ان غاديكال، دونك نحطو ليه هنا ار. دونك الفونكسيون امين في الميليو اسيد تكون سو فورم ان اش 3 بلس، وفونكسيون كاربوكسيليك سو فورم سي او اش. دونك هنا عنده هادي اول سيونس، ماشي مشكل اول سيونس، راه كاينين لي سيونس الاخرين كاع مسجلين. كان سيونس واحده مسجله في يوتيوب في لاشين تيتو سيونس، ولا سيونس الثانيه ديال اللايف راه مسجله في فيسبوك في الجروب. هنا هو سو فورم كاتيون حيت عنده لونسومبل دي شارج عنده بلوس، دونك سنا اسيد اميني بلوس. دونك هنا عندنا البيكا اللي صغيره، قلنا اون اوغمونطون البي اش غنمشيو من البيكا صغيره حتى البيكا كبيره. دونك اللي هي البيكا ديال سي او اش. دونك لا فورم غاتيونيزي لنا فين مسجلين هذاك. انا في الاخر غنقول لكم فين مسجل. بالنسبه عندنا لو بيكا فكروني في الاخر باش نقول لكم فين مسجلين. بالنسبه هنا للبيكا قلنا اون اوغمونطون البي اش حيت قال لك تراسي سا كورف دو تيتراسيون en fonction de n en h on déduire son pH. نخدمو اون اوغمونطون البي اش، دونك نمشيو من البيكا صغيره حتى البيكا كبيره. دونك اللي غتيونيزي لنا الاولى هي سي او اش حيت عندها البيكا 2.34. دونك غتيونيزا تعود سو لا فورم سي او موان، وهادي غتبقى سو لا فورم ناتوريل ديالها، ولا ماشي سو باردون ماشي لا فورم ناتوريل، ولكن انما غادي تبقى سو لا فورم في الميليو اسيد حيت حنا باقيين في الميليو اسيد. دونك عندنا ا زيرو ا زيرو، دونك لونسومبل دي شارج كيساوي زيرو بلوس مع موان زيرو. دونك هذه هي لا فورم نوتر بيان لا فورم زويتاريون اللي تنقلبو نحسبو البي اش ديالها، بي اش اي ديالها. دونك هنا دابا غاتيونيزا لنا هاد ان اش 3 بلس تعود سو لا فورم ان اش 2 حيت دخلنا في الميليو بازيك، وهنا هادي سو لا فورم سو او حيت بازيك. دونك يكون سو فورم انيون حيت شارجي نيجاتيف. دونك تو لي زاسيد اميني بوسيد ان بي اش اي، و لو بي اش اي قلنا هو لو ان دومي بي كي اونتور لا فورم زويتاريون. دونك سي ان دومي واحد على جوج بي كا ديال سي او اش هادي كي اونتور لا فورم زويتاريون. هادوك لي بيكا كي اونتور لا فورم زويتاريون. دونك هي بيكا ديال سي او اش وبيكا ديال ان اش 3 بلس. بيكا ديال سي او اش شفنا انها 2.34، وبيكا ديال ان اش 2 هي 9.69. دونك تقريبا البي اش اي غيساوي لنا 6.2. الا خدينا هادي هي لاكورب ديال التيتراسيون، خدينا هادي لاكورب ديال التيتراسيون. دونك في الاول كانت عندنا سو لا فورم ا بلس، دونك 100% دو ا بلس هنا في زيرو، حيت هنا اللي كيهمنا هنا كنا نديرو تيتراج باغ ان او اش، هادشي اللي عطينا en fonction de n en h. Donc اللي كيهمنا هنا هما لي زيون en h موان كيعطيونا ليفي بازيك. دونك هنا 100% de a بلس. الوغ هنا البيكا اللي تيونيزات لنا في هاد الباي هي البيكا ديال سي او اش، هي اللي تيونيزات.
الوغ هنا غيكون عندنا هنا في هاد لو بالي شكون عندنا 50% ديال لا فورم A بلس و 50% ديال لا فورم اللي من ورا هي لا فورم زويتيريون هي A0 في هاد لو بالي هاهي لا فورم زويتيريون في لو بي كا ديال 2.3 تقريبا. هنا غتكون عندنا 100% هذا هنا 100% ديال لا فورم زويتيريون هي 100% ديال لا فورم زويتيريون ا بي اش. إلا شفنا غادي نلقاو أن بي اش لقينا 6.2 تقريبا هي 6.02 تقريبا هي 6 هي هادي. الوغ هنا في هاد لو بالي هذا غنلقاو 50% ديال لا فورم زويتيريون 50% ديال لا فورم ا موان لا فورم اللي جايه من بعد. إلا زيدنا كملنا هنا فيرسينا ان اوتر فيرسينا لو فورم ديال ان او اش من البيغات دونك غادي نلقاو هنا تقريبا تما غادي يطلع غنلقاو 100% ديال لا فورم ا موان لا فورم اللي من ورا لا فورم زويتيريون. دونك بهذا غنكونو خدمنا التمرين ديال بي اش اي خدمنا لا كورب ديال تيتراسيون ديالو. دابا غنمشيو للبروتين. هنا من ورا هاد الفقرة في الكور ديال الصومال كتجي لا بارتي بحال هكا بحال هكا. من ورا هاد الفقرة هادي كتجي لا بارتي ديال الكروماتوغرافي. البارتي ديال الكروماتوغرافي خلينا نخليو ليها نخليو لها سيونس اخرى من غير هادي غادي نخدموها باش عاد نجيو نجاوبو على هاد الكيسيون ديال 3 4 اللي فيهم كروماتوغرافي. عندنا كروماتوغرافي سيغ بابي كروماتوغرافي سيغ كونشمنس كروماتوغرافي en phase gazeuse. عندنا ميثود بازي سيغ لا شارج الكتروفوريز كروماتوغرافي ايشونجوز ديال هذه اللي عندنا في الكيسيون 3 كروماتوغرافي ايشونجوز ديال. وهذا الكتروفوريز هو اللي عندنا في الكيسيون 4. كنسميهاكش مزيان ديزاكتيفي لو سون عاود اكتيفي. قلنا هادو نخليو لهم حصة وحدة ديالهم باش نشرحهم مزيان. دابا نمشيو لي بروتين ناخدو جينيراليتي. إلا كانت عندكم شي بابي ولا شي حاجة خدو دي نوت حيت أنا جينيرالمون هاد لا سيونس تباص على لا بريز دو نوت. بالنسبة لي بروتين كنعرفو أنهم لي كونستيتيون فوندامونتو دي زورغانيزم فيفون. Les protéines sont des polymères formés de l'enchaînement كيتفورماو واحد l'enchaînement ديال لي زاسيد اميني اللي هما لي زاسيد اميني اللي كنقولو هما 20 او توتال. وكيكونوا جينيرالمون كما قلنا البارح هما سو لا فورم ال. فهادوك لي نوطاسيون اللي خدمنا النوطاسيون دو ال في هادوك لي سيونس الاولين اللي خدمنا هضرنا على لي نوطاسيون دو ال. قلنا ان لا نوطاسيون اللي منتشره بزاف في لي زاسيد اميني هي ال. وكيكونوا هاد لي زاسيد اميني باش يكونوا لنا البروتين كيكونوا liés par des liaisons covalentes. وهاد لي liaisons covalentes هما دو تيب liaison peptidique اللي غادي نشوفهم في لا ستركتور بريمير دي بروتين. نشوفو هنا في لا ستركتور بريمير دي بروتين. دابا نشوفو لي كرون جروب دو بروتين. لي كرون بحال نعطيكم كالكو اكزومبل ديال لي كرون جروب دو بروتين هما مثلا لي زونزيم. لي زونزيم هما دوك الكاتاليزور بيولوجيك هما اللي ريسبونسابل كيكونوا ريسبونسابل على لي رياكسيون شيميك à l'intérieur de la cellule. Donc عندنا les anticorps عندنا les protéines de stockage وعندنا les protéines de transport عندنا les hormones عندنا les histones. هادو des grands groupes de protéines. دابا بالنسبة لي types de protéines donc en fonction de la composition ديالهم كنقدروا distinguer entre deux types. عندنا les holoprotéines et les hétéroprotéines. شنو هما holoprotéines؟ هما qui contenant uniquement les acides amines فيهم juste les acides amines هما les holoprotéines. بالنسبة للhétéroprotéines كيكونوا hétérogènes c'est-à-dire هذا هضرت عليهم في أول سيونس هضرت على هاد holoprotéines hétéroprotéines ماشي مشكل نعاود نهضر. hétéroprotéines قلنا أنهم كيكونوا hétérogènes donc كيكونوا عندهم les acides aminés et des groupements prosthétiques. شنو هما لي groupements prosthétiques؟ هما des groupements ou bien des composés non protéiques. تقدر تكون ليبيد اسيد نيكلييك غليسيد. وهذه مهمه حيت دابا خليتو ليكزام ديال هيليوسوماتيك حتى الاخر وغيكونوا مجموعين
دونك غادي تعطيكم في ليكزامبل اللي باينه عطاكم ان هيتيروبروتين. شنو هيتيروبروتين؟ عطاك فيه لي زازيد اميني اون بلوس يا اما ليبيد يا اما غليسيد، حيت ليبيد وغليسيد كاينه في بارتي ديال الهلال، دونك هادي ضروري غادي تعطاكم. العام اللي فات كانت لا سيكسيون ديال العام اللي فات كانت دوزاتو بارسيال، الوغ في الامتحان ديال الهلال عطاهم ماشي ليبيد بوحدو وغليسيد بوحدو، عطاهم تمرين فيه ليبيد تمرين فيه غليسيد، وفي الاخر قال لهم جمع ليا هادوك ليبيد وغليسيد سو لا فورم غليكوليبيد. الوغ دابا بالنسبه لكانت صمادي غادي يعطي غادي نرجعو لها من بعد، نرجعو لها من بعد نشرحها مزيان، خليت واحد البوب وحده درت لها ان بوط. الوغ دابا نشوفو كالكو اكزومبل دو بروتين. parmi les exemples de protéines عندنا لي بروتين، عندنا لي ليزوزوم داكشي اللي قريناهم في لا بيولوجي سيلولير، وعندنا ليموغلوبين اشاك فوا غنبقى نقول تريتيناه في لا بروميير سيونس و بيان لا دوزيام سيونس، راه سي فو بلي خصكم تكونوا ضابطين داكشي اللي درنا في بروميير سيونس و دوزيام سيونس باش نقدروا نكملوا افونسي. ليموغلوبين قلنا انه شنو تيدير لنا لو ترونسبور ديال الاكسجين دون لو سون، وقلنا انه معروف عنده واحد لاسيد اميني اللي هي لا غليسين. بالنسبه عندنا ان اوتر اكزومبل دو بروتين عندنا لا ميوزين. لا ميوزين سي اون اوروبروتين، هذه معروفه على لا ميوزين. بالنسبه عندنا شي اكزومبل اخر مثلا لو كولاجين. لو كولاجين هو واحد البروتين، هي واحد لا بروتين فيبروز، الكاركتيرستيك ديالها باش معروفه انها انسوليبل و انها تري ابوندونت شي الماميفير، وكتكون من لا غليسين اي برولين. تقريبا فيها 33% دو لا غليسين. الوغ بالنسبه دابا نمشيو لي ستركتور دي بروتين، هذه هي اللي فين قلت لكم امبورط. قلنا لي بروتين peuvent être classés selon leur forme globale aussi، حيت عندنا دي بروتين globulaires بحال لا ميوغلوبين و دي بروتين فيبروز en fonction عندهم دي فونكسيون ستركتورال. هاد لي بروتين فيبروز تيلعبوا لنا فونكسيون ستركتورال ou bien protectrice. exemple de protéines fibreuses اللي هما الكيراتين كولاجين. alors بالنسبه لكم في l'exemple généralement غتعطيكم le protéine peut être covalemment lié à d'autres molécules، هذه هي اللي تقدر تعطيكم في لي بروتين اللي مع ليبيد اللي غنسميوها لي بروتين، ولا لي بروتين اللي مع غليسيد غنسميوها غليكوبروتين. دونك الا ما خرجتيش الليبيد ولا الغليسيد اللي عندك في بارتي الهلالي، غادي بارتي تصامادي في لا سيكونس باش دير ليدونتيفيكاسيون ديال هذيك لا بروتين ديالك. الا ما خرجتيش راه ما تقدرش تليهم، وعاد خصك انك الا خرجتيهم اين تيب دو ليزون باش غادي تليهم. هذا نقدروا نقلب على دي زيكزارسيس باش نحاولوا نخدموا هاد لو جونغ ديال هاد التمارين اللي فيهم مثلا لي بروتين و بيان غليكوبروتين. هذا سي ان ميتال، اون بارل ديال ميتالوبروتين، هذه ما غاتحطش حيت حنا ماشي في باش ندخلوش الميتال، ما ندخلوش فيها لا شيمي مينيرال باش نديرو واحد الالياج، دونك راه ماشي هنا ما ندخلوش عليه. alors في لي ستركتور تري ديمونسيونيل سو فورم 3 دي ديال لي بروتين عندنا 4 ستركتور. عندنا لا ستركتور بريمير ولا ستركتور سكوندير لا ستركتور تيرسيير لا ستركتور كواترنير. انا نعطيكم المفيد في هادو. لا ستركتور بريمير هي واحد لا ستركتور شيميك كوفالونت فيها لي زاسيد اميني، وكنحاولوا حنا نديروا لهم لوغدر ديالهم، هي لا سيكونس، هي داك التمارين اللي غنخدموا ديال لا سيكونس هي لا ستركتور بريمير. La structure secondaire correspond aux structures spatiales qui correspondent à la structure spatiale régulière. اللي هما عندنا جوج إليس ألفا في بيتا، وعندنا أوسي حتى الكود بيتا ما غنخدموهاش حنا، اللي خدم صمادي واللي غادي نركزوا عليه هي الإليس ألفا وإليس بيتا، وإليس ألفا ولي في بيتا سو فون في بيتا. بالنسبة لا structure tertiaire concerne l'arrangement
dans l'espace des structures secondaires, c'est-à-dire la position dans l'espace de chaque atome. غادي نجيو نشرحوا هذا من بعد مزيان. La structure quaternaire هي واحد l'association de structures tertiaires. Alors اللي خصنا نعرفوا la structure quaternaire est composée de plusieurs sous-unités. كتكون plusieurs sous-unités. Exemple بحال l'hémoglobine. يلا درنا هاد السيونس ميرسي. قولوا لي عفاكم واش الصوت مسموع حتى لدابا. ميرسي بوكو. شكرا صافي شكرا. structure dimensionnelle tridimensionnelle des protéines عندنا la structure primaire اللي هي كتكون على الشكل هكا ديال لا سيكونس اللي غادي نحاولوا نديتيرمينيوها. وهاد لا سيكونس هادو اف جي دي كا تي اف هادو سو سون دي زاسيد اميني. شين بور لي بيبتيد يكون شينومون دي زاسيد اميني. structure secondaire قلنا عندنا إليس ألفا في بيتا. هادو ما غاديش نخدموا هاد كود ريجيونال ستركتوري ما غاديش نشوفوهم حيت ماشي ديال هاد لو نيفو وديال صحاب اللي غيكملوا بي جي ام وداكشي حتى من بعد غادي في ليسونس يقراو. structure tertiaire repliement des protéines عندنا protein folding dans les structures natives de fonctionnalité غادي نشوفوا l'exemple ديالو. structure quaternaire قلنا assemblage de plusieurs sous-unités هذه هي لا ديفينيسيون. نقول لك structure quaternaire هي c'est un assemblage de plusieurs sous-unités. غادي نشوفوا من بعد plusieurs caractéristiques ديالو. Alors هنا في structure de protéines مثلا في structure primaire عندنا هذه هي لا سيكونس ديالها ميثيونين فالين ايسيدين لوسين تريونين برولين غليسين باردون سي با غليسين سي هذا لاسيد غليطاميك. غليسين كتكون فيه جي ال ايغريك ليزين سيرين الانين فالين تريونين الانين لوسين. دونك هنا اللي خصنا نعرفو باش نقدروا واحد الحاجه مهمه خصنا نتفقوا عليها هي انه دابا ان في لا سيكونس عندها او بيان لا بروتين عندها ان تيرمينال و سي تيرمينال. ديما الان تيرمينال هو هذا و سي تيرمينال هو هذا. ان تيرمينال اللي هو على اليسار سي تيرمينال اللي هو على اليمين. structure primaire elle est constituée par la succession des acides aminés liés par la liaison peptidique covalente هي la liaison كتكون ما بين entre un acide aminé و l'autre acide aminé. مثلا ميثيونين فالين كتكون وسط منهم la liaison covalente ou bien la liaison peptidique اللي هي covalente اللي هي sur la forme ان تيرمينال توجور كاينه. الميثيونين لا اللي بغيت نقول لكم هو ان كل اسيد اميني عندو كل واحد اسيد اميني عنده ان تيرمينال ديالو و سي تيرمينال ديالو. شنو هي ان تيرمينال؟ ان تيرمينال ان ديال هذيك لا فونكسيون امين ديال لاسيد. عشان نرجعوا الالانين هذا اسيد امين هذه ان تيرمينال ديالو وهذه سي تيرمينال. سي تيرمينال نسبة لهاد الفونكسيون كاربوكسيليك سي او اتش و ان تيرمينال نسبة لهاد ان ديال الامين فونكسيون امين. دونك هادي ان تيرمينال نسبة سي تيرمينال. بالنسبة للبروتين كنعودو نهضرو دابا على ان تيرمينال وحدة و سي تيرمينال وحدة حيت لونسون ديال كنعودو نهضرو على هادي ان تيرمينال و هادي سي تيرمينال. و للوسط كاينين لي زاسيد امين لي باغ دي ليزون كوفالونت دو تيب liaison peptidique اللي كتكون sous la forme C de liaison ONH. صافي j'espère يكون دابا الميساج وصل. إلا عقلتو هادي راه هي لا فونكسيون كنشوف لا شيما كان كتبوا لي عفاكم في الشات إن فونكسيون هادي غادي ندور عليها دابا بالروج. اجي فين كنجي على البوينتور هذه هنا فونكسيون قريتو في لاشيمي اورغانيك. شوف امين سي تري بيان سي لا فونكسيون امين تري بيان كوتو. هذه لا فونكسيون اميد هما غادي يكونوا ديما لي زاسيد اميني لي مع بعضهم بلا ان ليزون بيبتيديك. هو دابا هذا ان راديكال
راديكال الاول دونك سي اسيد اميني الاول، راديكال الثاني اسيد اميني الثاني، اسيد اميني الثاني لي مع الاسيد اميني الثالث اللي عنده الراديكال 3 باغ واحد ليزون بيبتيديك اللي هي سو لا فورم سيتوبليزون او ان اش. الوغ هنا هاد البلابلا هادي معندنا فاش تنفعنا، البلابلا هادي معندنا فاش تنفعنا هنا. الوغ اللي مهم هو انه الصورة خاصكم تعرفوا، ما بغيت تحفظ معرفتش انه كتكون سو لا فورم دي زاسيد اميني لي مع بعضهم بواحد ليزون بيبتيديك. دونك كلشي كي هاد لونسومبل تيتسمى لنا ان شين بور لي بيبتيديك. هنا كتبين l'ordre dans lequel sont enchaînés les acides aminés et la séquence. Cette séquence constitue donc la structure, donc la structure primaire. هادشي اللي كتبين دونك هاد لا سيكونس راه لا ستركتور primaire. عافاكم ما تكتبوش لينا في l'écran. Merci حيدتي الخط اللي درتي. La seule structure est protéine à être codée génétiquement. Elle détermine donc les trois autres niveaux structure. Structure secondaire, tertiaire, quadraire. Alors هادشي خصنا نعرفو la structure primaire. Structure secondaire, c'est l'organisation de la chaîne polypeptidique dans l'espace par intervention de la liaison hydrogène entre éléments constitutifs proches. Cette structure est due à la répétition d'un motif structural de base, comme on peut le voir sur les figures. لهذا هو الهيليس alpha sous la forme hélice spirale, c'est-à-dire شنو hélice شي حاجة sous la forme spirale دايرة، ماشي دايره ولكن غادي هكا سبيرالي بحال الغصون إليس الفا ولا سو لا فورم في بيتا. هنا غادي نشوفو التفصيل من بعد. دونك هذا هو المهم اللي خصنا نعرفو في لا ستركتور سكوندير، ان سو لا فورم إليس الفا ولا إليس ولا دي فeuillets بيتا باردون. دونك إليس الفا لا chaîne principale s'enroule en spirale على هاد الشكل. هاد لي ديمونسيون هادو عرفتش الا بغيتوهم انا كيجيوني زايدين زانفورماسيون زايدين، حيت الكور مازال فيه شي حوايج مهمين كثر خصنا نعرفوهم. انه خصنا نعرفو اللي مهم انه فيغ لا droite ان هاد لاشين اللي s'enroule en spirale vers la droite ou la structure stabilisée par des liaisons hydrogènes intramoléculaires. علاش intramoléculaire حيت حاجه نهضر على لا ليزون هيدروجين. لا ليزون هيدروجين عندنا فيه دو تيب، بحال لي دو بغا دو l'ADN تقريبا، ولكن لي دايمونسيون تيختلفو، وهادي مفيهاش دو بغا، هادي فيها ان سول بغا، l'ADN دو بغا. الوغ نهضرو على لا ليزون هيدروجين. لا ليزون هيدروجين عندنا فيها جوج ديال لي تيب. لا ليزون هيدروجين سواء تكون انتراموليكولير او بيان انترموليكولير. انترموليكولير هي ملي كتكون ما بين جوج ديال لي موليكول، ولكن حنا في هاد لو كان هذا في ليس الفا نخدمو هيدروجين انتراموليكولير. لا ليزون هيدروجين انتراموليكولير. علاش انتراموليكولير؟ هي انتراموليكولير حيت عندنا اون سول بروتيين دونك على الانتيريور ديال لا ميم بروتيين، دونك انتراموليكولير entre les résidus N et N+4. هادي مهمة، هاد لا ليزون هادي كتكون لا ليزون هيدروجين في إليس ألفا تكون ما بين لي résidus ou bien les acides aminés N et N+4. مشان N خدينا N كيساوي واحد هو لاسيد أميني N، دونك هاد N غيدير لنا ليزون ما بين واحد و N+4 اللي هي 5. دونك غنشوفو واش كاينة ليزون ما بين واحد و 5. دونك إلا خدينا هذا هو الواحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، دونك ها هي ليزون هيدروجين بين طون هيدروجين ما بين لاسيد أميني واحد و لاسيد أميني نيميرو 5. دونك هادي مهم entre les résidus N et 5. Est-ce que vous pouvez parler lentement s'il vous plaît؟ حيت مازال عندنا بزاف د الحوايج ما نقولو، وخذوا معايا دي نوت s'il vous plaît، خذوا معايا دي نوت. غنسيي نهضر بشويه. Alors un exemple اللي هو la kératine de mon cheveu est une protéine en hélice alpha qui forme une fibre.
الونجي. هذا مزيان اننا نعرفوا في كل ستراكشر. مثلا ناخذ ان اكزومبل زي كناخذوا دي نوت. مزيان ملي تاخذوا دي نوت. الوغ قلنا كوم اكزومبل واحد فكرت واحد الكومونتير كانت قالت شوف لا ديرنيير بوبليكاسيون اللي قلت لكم غنكون فيها لايف مع 3 كانت قالت لنا اكل كانت قالت لنا راه ça tu peux pas travailler la séquence وهما باقي ما داروش الميثود سيباراسيون كوماتوغرافي. انا هاد الجروب هذا ماشي درتو باش الحاجه اللي دايره البروف عاد نخدموها. حنا علاش تنخدمو دابا نحاولو نخدمو الكور ديالنا بلا ما نتسناو هو تيكمل ولا ما يكملش، بلا ما نتسناو السيمانه الجايه ولا السيمانه الثالثه ولا السيمانه الرابعه تيكمل. حيت هاد الحاجه هذا ماشي زعما داخله في لي سيونس ديال تيتوغا. خاصك تدخل الكور هذا ديال لا سيونس ديال تيتوغا ودير هادي غا دي سيونس كنديرو حنا بيناتنا باش الا كان شي واحد نبارطاجيو لي زانفورماسيون ولا ما عارفش حاجه يعرفها. ومن الاحسن نتوما انكم تعرفوا الانفورماسيون قبل، تقدروا تشاركوا مع البروف قبل، تقدروا ياخذ عليكم واحد النظره مزيانه بزاف د الحوايج. تقدروا تكونوا تفهموا ماشي حتى لو كا ديال انه يبدا خدام في الكور عاد نتوما تمشيو للدار تبداو تراجعوا ويكثر تكونوا قبل راجعتوا. ونستغلوا هاد الوقت اللي كنضيعوا اللي ما عندنا علاش نضيعوا نستغلوه. الوغ هضرنا انه قلنا مهم نعرفوا اكزومبل في كل ستركتور. مثلا هنا لاكيراتي نمشيو دابا لي في لي سي بيتا. لا شين بيبتيديك se trouve sous forme en zigzag sous forme zigzag. هادي مهمه، هاد لي مو كلي مهمين خصنا نعقلوا عليهم. هنا sous forme zigzag. La chaîne principale est étirée et deux segments de la protéine se placent côte à côte, unis par des liaisons hydrogènes entre les groupements ces doubles liaisons O et NH. كتكون ما بين هاد الجروبمون كاربوكسي الجروبمون كربونيل وهاد ال NH. الله. Alors, la chaîne est tirée et deux segments de la protéine se placent côte à côte, unis par des liaisons hydrogènes, qui sont des liaisons hydrogènes entre ces deux liaisons O et H. Si les segments sont orientés dans le même sens, on parle de feuilles parallèles. Donc, il y a les segments de la chaîne principale orientés dans le même sens. Donc on a des feuilles parallèles. Et les canons dans des sens orientés vers des sens contraires, on a des feuilles antiparallèles. Alors généralement la structure que je connais بحال هكا. Et là on a un exemple. L'exemple là on a dit la fébrine. C'est une protéine sécrétée par le ver à soie qui donnera le fil de soie. Le fil de soie اللي على هاد الشكل هذا كيعطي لنا. Cette protéine est constituée. Ok, cette réunion se termine dans 10 minutes. Alors, بالنسبة بقات لينا 10 دقائق وغتكمل لنا لا ريونيون. غادي نعاودو ملي تقرب تكمل 10 دقائق غادي نعافاكم نخرجوا من هاد لا ريونيون وسيروا لكم فيسبوك. غادي نعطيكم نوتخ اي دي باش نعاودو نكملوا نوتخ سيونس ديال 40 مينوت ونكونوا كملنا هادشي اللي بغا نديرو. عافاكم متحطوش. غادي نكملو حنا مع 33 دقيقة غادي نبداو لوطخ ريونيون. غادي نعطيكم اي دي دغيا وتحاولوا تدخلوا لي 53 دقيقة غنبداو لوطخ ريونيون 53 دقيقة. باش قلنا l'exemple هو la fébrine كدير لنا qui donne le fil de soie. Cette protéine est constituée essentiellement de feuilles plissées bêta اللي هما علاش كيكونوا plissés sous هاد la forme bêta. J'espère qu'on est bien. Alors d'abord la structure tertiaire. La structure tertiaire, c'est une structure dimensionnelle compacte liée au remplissement et à l'enroulement de la chaîne polypeptidique sur elle-même par suite d'interaction ionique de liaisons hydrogènes hydrophobes ou covalentes. Généralement, comme on a un pont des sulfures, des liaisons covalentes. Les chaînes latérales polaires des acides aminés se trouvent à la surface et
sont hydratés, alors que les chaînes latérales non polaires, les chaînes latérales sont les radicaux des acides aminés non polaires, hydrophobes, seront dirigés vers l'intérieur, protégés des contacts de l'eau. La figure est schématisée la structure tridimensionnelle tertiaire de la myoglobine, d'après des études effectuées par des fractions de rayons X et des fractions de rayons X, une méthode spectrophotométrique. تقراوها بالنسبه لي درت شو السيكل ديال لونفيرونمون اللي محلوله العام ولا بيك اللي غيتحل ماشي هاد العام الجاي العام من بعد ولا درتو باك ولا ساعه تقراو دي فراكسيون غايون اكس واحد الميثود سبيكتروفوتومتريك. الوغ اش كون عندنا فيها كون عندنا هي ديال لا ستركتور كون عندنا واحد الاليس الفا اللي هو هذاك النوار اليس الفا كون ام. C'est quoi un M? C'est une structure aromatique et d'un atome de le fer qui compte le reste un atome ماشي ديما le fer. يقدر يكون un atome de métal بعدا c'est un métal كتكون في الانتيريور. دابا هادي c'est une structure aromatique أو كان عندنا واحد السيكل aromatique وعندنا هنا دي ليزون باش نعرفو السيكل aromatique كيكون فيه ضروري دي ليزون à l'intérieur واحد دوبل ليزون à l'intérieur متعشرين وهنا في الوسط ديالو عنده واحد ان ميتال اللي هنا في هاد ليكزومبل هذا اللي لقيت سيغ الانترنت هو عندنا لو فير. الوغ لي زيكزومبل ديال لا ستركتور تيرسيير عندنا لا ميوغلوبين اي لا كاربوكسي بيبتيداز اللي هي هادي لا ستركتور ديالو. الوغ نمشيو دابا لا ستركتور 4 هي لا ستركتور كواترنير هي دون لو كا كيما قلت قبل ونعاود دابا هي دون لو كا دي بروتيين فورمي دو بليزيور سوزونيت كون فيهم بليزيور سوزونيت سي لاسوسياسيون دو بليزيور chaînes pour les peptides stabilisés par des liaisons de faible énergie. Les liaisons de faible énergie, les liaisons électrostatiques. Les liaisons électrostatiques, les liaisons entre la charge plus ou la charge moins. Ça توقع liaison. Charge plus ou la charge plus, توقع واحد répulsion, واحد تنافر. Ou bien la liaison hydrogène, il y a de faible énergie. Ou hydrophobe, liaison hydrophobe, tu as de faible énergie. Ou plus rarement des liaisons covalentes, pont de sulfure. Plus rarement, généralement, tu as le cas. في البون دو سولفور ما تلقاوش في لا ستركتور كواترنير بون دو سولفور تلقاوه في لا ستركتور تيرسيير. الوغ ليكزومبل ديال لا ستركتور كواترنير هو ليكزومبل ديال ليموغلوبين. ليموغلوبين عاوتاني نقول هو تيدير c'est un transporteur d'oxygène dans le sang. Possède une structure quaternaire formée de 4 sous-unités. La structure quaternaire هي واحد l'assemblage de plusieurs sous-unités. هاد les 4 sous-unités عندنا deux unités qu'on juge des unités بحال بحال. Exemple, l'hémoglobine, c'est un tétramère formé de deux sous-unités alpha et deux sous-unités bêta. اللي هادشي كده هاهي هي sous-unité alpha هنا sous-unité alpha هنا sous-unité bêta sous-unité bêta. كيفاش البون سيلفور البون سيلفور هنا غادي نعاود نشرحها. البون سيلفور هو ملي يكون عندنا ان سيستين تتوقع لي اديسيون مع ان اوتر سيستين تيعطينا لا سيستين وهذيك لا ليزون اللي تجمع لا سيستين مع لا سيستين الاخر باش يعطينا لا سيستين تنسميوه بون دو سيلفور. غادي نجيو نشرحوها من بعد. هادشي علاش قلت لكم 3-5 دقائق غادي نعاودو نغيرو. عندنا ناتيغاسيون دي بروتيين ما غاديش نتريتيه دابا هي لي بروبريتي دي بروتيين ما غاديش نتريتيهم دابا مع السوليبيليتي نتريتيهم من بعد. دونك بقات لنا دابا 4 دقائق. علاش حفت الوغ في ديتيرميناسيون دو لا ستركتور بريمير دي بروتيين عندنا نشوفوا واحد استراتيجيه جينيرال كيفاش بوغ فيغ باش نعرفوا باش نديرو السيكونساج. نشوفوا واحد استراتيجي جينيرال نشوفوا لي تكنيك دو سيباراسيون دو بيريفيكاسيون نشوفوا فراغمونطاسيون لي تيب ديال الفراغمونطاسيون هما اللي مهمين باش نعرفوا لا ستركتور ونشوفوا السيكونساج ونشوفوا هنا établissement de l'ordre dans lequel les acides aminés sont liés ضروري نعرفوها باش نقدروا نديروا لا كونستركسيون نديروا ليدونتيفيكاسيون ديال لا بروتين ديال. الوغ في لا استراتيجي جينيرال خصنا نخدموا بحال واحد الخطه باش نديروها. دونك خصنا نديروا purification, fragmentation, séquençage. Alors, la détermination de la séquence complète en acides aminés d'une protéine et l'ordre de ces acides aminés passe par les étapes suivantes.
extraire, séparer, purifier la protéine, rompre les ponts des sulfures, enregistrer live, Inch'Allah, rompre les ponts de sulfure sous unité, fragmenter la protéine, hydrolyser la protéine par analyse. باش نعرفوا la composition en acides aminés. Séquençage de la protéine et identification des acides aminés aux extrémités C-terminales et N-terminales. هادشي غادي نجيو ليه دابا من بعد. وجينيرالمون حنا تنديرو ان هيدروليز، سواء هيدروليز بارسيال ولا هيدروليز توتال ولا بيريفيكاسيون. ونقدروا وعاد نديرو ليهم لي زوط فراغمونطاسيون باش نفراغمونطيو لي اسيد اميني باش نقدروا نتعرفوا على كل اسيد اميني بوحدو. عاد في الاخر نديرو ليهم ريكونستيتيوسيون ونعاودو نجمعو ونحطو لا بروتين ديالنا نت. دونك بقات عندنا دابا 2 دقائق 30 ثانيه غادي نتريتيو لي ميثود بيريفيكاسيون. من بعد ناريتيو عافاكم نبداو اللايف مع 53 دقيقه. قولوا لي شنو لي كيسيون ديالكم على هاد البروميير بارتي اللي غتكون دازت دابا. Définition de séquençage. Séquençage هي واحد لا ميثود تنديروها باش نديتيرمينيو لا سيكونس ديال لا بروتين ديالنا. شنو هي لا سيكونس؟ لا سيكونس هي واحد المده تاليه ديال لا بروتين ديالنا اللي هي هادي. لا ستركتور بريمير شنو هادي؟ سي اون سيكونس. هادي سي اون سيكونس. هادي سي اون سيكونس هي لونشينيومون ديال لي اسيد اميني ديالي اللي كيكونوا ليا لا بروتين ديالي. هذا هو لا ميثود دو سيكونساج دو لو بيت ديالها باش نعرفوا ليدونتيفيكاسيون ديال هاد لا بروتين. صافي دابا عندنا الوغ لي ميثود بيريفيكاسيون بقات عندنا دقيقه 35 ما نتريتيهمش دابا، غنتريتيهم من بعد مع 53 دقيقه ان شاء الله. دابا غادي نعطيكم لو اي دي في الجروب، لو نوفو اي دي عاودوا دخلوا به. ميرسي بوكو. ما تنساوش عافاكم الا كان عندكم دي كيسيون مع 53 باش نبداو دابا لوطر ريونيون كلهم. نوطيو دابا عندكم لي كيسيون في هاد 10 دقائق اللي غتبقى. نوطيو الا كانوا في ورقه، نوطيو لي كيسيون في هاد لا بروميير بارتي اللي دازت وصافي. ميرسي بوكو. هاني ماشي مشكل. يلا الله يعاونكم. اريتي دابا لي ريونيون.